فنحن اليوم سنتكلم عن نبي شيث عليه السلام، لكن أريد عقلك. شوف، بداية الكرة الأرضية كان عليها 4. الكرة الأرضية كان عليها 4 و5، قيل 5 ابنة آدم، قابيل، هابيل، حواء، آدم، 5. يعني الرجال 3. يعني انزع الأب، لأن الأب ما عنده غيرة على أبنائه طبعا، يبقى قابيل وهابيل. كانت الأرض، الكرة الأرضية بقاراتها ال5، باتساعها، بسمائها، بأرضها، بمائها، بأنهارها، ببحارها، بأسماكها، بأنعامها، بأشجارها، بأعشابها، فقط لرجلين قابيل وهابيل. ولم تتسع الأرض لهما فقتل أحدهم الآخر. كيف نحن الآن وإحنا 6 مليار؟ لما يأتيني رجل يقول فلان حسدني، فلان لا يتمنى لي الخير، فلان، أقول له يا أخي قابيل وهابيل 2، واحدهم قتل الآخر، ما اتسعت لهم الأرض. لماذا؟ لأن الحسد وجد. الأرض تتسع ل10 أضعافنا إن كنا أو بنيت على المحبة، والأرض لن تتسع لرجلين إن بنيت على الكراهية. لن تتسع الأرض لك إذا بنيت على الكراهية، فلهذا آدم عليه السلام من أبنائه لما قتل قابيل هابيل، طبعا قلب الأب يكسر. أنا دائما أقول يا إخوتنا، يا أخواتنا، يا بناتنا، إلا الله عز وجل يجبر الكسر. لابد أن يجبر الله سبحانه وتعالى الكسر مهما كان هذا الكسر. آدم عليه السلام لما قابيل قتل هابيل كسر قلبه، يرى ابنه يقتل الآخر. تصور أنت تجلس ترى ابنك يقتل الآخر، كسر قلبه. وبقي أمامه قابيل بعد مقتل هابيل، فأراد الله عز وجل أن يجبر قلب آدم. أراد الله أن يجبر قلب آدم عليه السلام، فرزقه النبي شيث باللغة معناها باللغة هبة الله. يعني أنا هذه هدية لك، انكسر قلبك ينكسر قلبي يا رب. زين، هذا شيث، هبة لك، عطية لك، لأجبر قلبك على هابيل، لأجبر قلبك على هابيل. فسماه الله عز وجل شانه بهذا الاسم، وسماه عفوا آدم بهذا الاسم لأن الله أعطاه إياه هبة بعد انكسار قلبه بآدم. شيث كان بارا جدا جدا بآدم وحواء. طبعا قال محمد بن إسحاق رحمه الله: آدم كان يحب جدا شيث عليه السلام، ويقربه منه ويدنيه منه، كان يعلمه كل شيء، ويعلمه الساعات، يعلمه الساعات الطوال، ويعلمه من التوحيد والعبادة وكل شيء. شيث عليه السلام أنزل الله عليه 50 صحيفة، الصحف الأولى أنزل الله عز وجل عليه 50 صحيفة، كان شيث عليه السلام يمشي بها. حتى النبي عليه الصلاة والسلام يقول: أنزل على شيث 50 صحيفة. قال عليه الصلاة والسلام: أنزل على شيث 50 صحيفة. فكان الناس في عهده يعبدون الله ولا يشركون به شيئا، وعلى ملة أبيهم آدم، وكانوا على الطاعة متحابين لله، كانوا يعبدون الله، فكانوا على قلب رجل واحد. المهم، شيث عليه السلام كان قبل شرعتهم كان الأخ يتزوج بأخته. لماذا؟ لأن حواء أتت بعد ذلك 40 ولد، 40 بطنا فيهم 40 ولد، يعني 20 ولد 20 بنت، يعني توم. حواء عليه السلام رزقها الله حملا 20 مرة بطن، في كل بطن توم، فكان المجموع 20 بنات 20 أولاد. كان في شرعتهم الولد يتزوج أخته التوم،
يتزوج التوأم بشرعتهم، ما يوجد تكاثر وتناسل. شيث عليه السلام أول ما أنزل عليه تحريم زواج الأخ من الأخت. شيث عليه السلام أول من أنزل عليه أن زواج الأخت من الأخ محرم. محرم، ما يجوز. لماذا؟ لأن كان في شرعتهم كما أسلفت موجود. المهم، آدم عليه السلام قبل موته كتب وصية، وجعل الوصية لشيث، وأمر أن يخفيها عن قابيل. أمر أن يخفيها عن قابيل، لأن قال يعني أهل العلم أن قابيل كان فيه حسد، قتل أخاه بالحسد. فآدم عليه السلام خشي على شيث بحكم أنه مقرب، بحكم أن الله اصطفاه ب50 صحيفة، بحكم أن الله جعل التحريم والتحليل. فآدم عليه السلام ماذا فعل؟ أعطاه وصية. هذه الوصية قال إياك أن يطلع عليها قابيل، إياك أن يطلع عليها قابيل. المهم، كان شيث من أهل العبادة. ماذا حصل يوم من الأيام؟ اسمع، ترى السحر والحسد، الحاسد مريض، يعترض على ربك قبل أن يعترض عليك. يعني لو تشوف ليه وسيم عنده كذا، ليه فلان عنده، ترى أنت ما تعترض على وسيم ما يملك رزقه، الله مالك رزقي. أنت تعترض على اللي أعطى وسيم، تعترض على اللي أعطى المخرج، تعترض على اللي أعطى فلان وفلانة، أنت ما تعترض عليهم، هم يملكون أرزاقهم. فيبقى الحاسد يشتعل ولن يرضى. لا تطلب رضا حاسد، الحاسد لن يرضى عنك حتى تزول النعمة، هذه احفظها. حاسد ما يرضى عنك، لا تطلب وده ولا تداهن ولا تداريه، لأنه أصلا لن يرضى عنك حتى تزول النعمة. فاحذر وكن حذرا. قابيل ما زال قلبه يشتعل، شوف، رغم قتل لهابيل وما زال قلبه يشتعل. لماذا هذا شيث مقرب عليه السلام؟ لماذا آدم اصطفاه؟ لماذا الله أنزل عليه 50 صحيفة؟ فبقي قلبه مشتعل. شيث قابيل كان له قوم مستقل، والناس اتبعوه خلاص. فكان كان عنده عيد، وكان قابيل يسكن في منطقة الجبال، شيث كان يسكن في منطقة السهول، كان قابيل في السهول وشيث في الجبال. نساء السهول دائما، نساء المزارع أجمل من نساء الجبال، طبيعة. نساء المزارع يعني الأرض السهلية، كلما الأرض كانت رمالها ناعمة وسهلة كلما كانت نساؤهن أجمل. هذا ما هو كلامي ترى، وكلما كانت المنطقة صعبة ووعرة وجبال وكذا تجد نساؤهم لا تتصف بالجمال في العادة. وانظر أنت تأمل، لهذا تجد المرأة الأعرابية البدوية تجدها تفوق جمالا من المرأة ممن تسكن في الجبال وتقنط في الجبال. وكلما زادت سبحان الله ما أدري كأنها علاقة. فالشاهد من الأمر، كان قابيل يسكن في منطقة جبال، شيث كان يسكن في منطقة جبال. منطقة السهول النساء أزين جمالا وأهيب طلة، بحكم أنها الأرض ليست وعرة، الحياة طيبة، ما تعاني المرأة الصعوبة لا في حلها ولا في ترحالها، فهذا ما يؤثر عليها. الرجال عكس. فالشاهد، قوم شيث يوم من الأيام خرجوا، كان عند قابيل يعني كأن حفلة، مناسبة، عيد، عندهم عيد، كان عند قابيل عيد. وكان رجال السهول لا يمتازون بالجمال، رجال الجبال يمتازون بالجمال عكس، بحكم أن الرجل يتأقلم مع البيئة وفيه العضلة إلى النهاية. لعلي نأخذ طبيعة الأرض مع الإنسان في حلقة بحكم بنظرة الإسلام. فالشاهد، قابيل يوم من الأيام عنده عيد، إن شاء الله يكون كلام مفهوم، عنده عيد كذا، تسلل رجال من قوم شيث من الجبال، نزلوا لما رأوا الطبلة والزمر، نزلوا عند قابيل فرأوا النساء، فافتتنوا بجمال
النساء. لهذا مثلا أنت لما أعطيك مثال، تجد مثلا نساء بلاد الشام تختلف عن نساء البلاد التي تكثر فيها الجبال. نساء الجبال تختلف عن النساء اللواتي تربين في الصحراء. كل الطبيعة تفرض جمالها عليها. فالشاهد تسلل رجال شيث إلى قوم قابيل فافتتنوا بالنساء. فلما افتتنوا بالنساء منعهم شيث عليه السلام من الذهاب، يعني لا تذهبوا، لأن كانت نساء الجبال كما أسلفنا لا تمتاز بالجمال. فلما رأوا جمال نساء الساحل افتتنوا، فمنعهم شيث عليه السلام، قال لا تذهبوا. ذهبوا مرة أخرى، فلما ذهبوا وافتتنوا بحسن جمال النساء وقعت أول حادثة زنا على وجه الأرض. وقعت أول حادثة زنا على وجه الأرض. هنا خرجت ضعاف الإيمان من قوم شيث فهفت الأنفس للنساء فاتبعوا وأصبحوا يهاجرون من الجبال إلى السهول. عند من؟ عند قابيل. فدب الفساد وظهرت الفحشاء في قوم قابيل ومن هاجر إليهم، وأصبحت الفحشاء تمتد وتمتد وتمتد حتى تأثر بهذا شيث عليه السلام، حتى تأثر بهذا شيث عليه السلام. طبعا أهل العراق، أسأل الله أن يرد العراق آمنة مطمئنة وكل بلاد المسلمين، منهم من يعتنق يعني الدين أو ملة الصابئي صلح التعبير. تجدهم أكثر من يحلف بالنبي شيث، لأن أغلبهم في من يعتنق من العراق، أغلبهم من العراق. عندنا فاصل ونكمل لماذا في العراق. المهم حتى لا أستطرد كثيرا، فتجد في العراق الدين الصابئي كثيرا ما يحلف بالنبي شيث عليه السلام، بالنبي شيث. وقلنا أن شيث عليه السلام كان يستوطن المناطق الجبلية هو من معه، وقلت أن المناطق الجبلية تمتاز بجمال الرجال لا بجمال النساء، وأن المناطق الساحلية تمتاز بجمال النساء لا بجمال الرجال. فالمرأة تغلبها التضاريس، لهذا من أجمل النساء المرأة البدوية، ثم السهلية القروية، ثم الجبلية. لماذا؟ لأن المرأة بنيت لأن تكون رقيقة ناعم، فكلما زادت الأرض بساطة وسهولة كلما حافظت على الهيكلية التي خلقت عليها. أما إذا كانت جبلية فالمرأة هنا تصبح تحتاج مشقة وتعب للصعود والنزول، فتختلف معالم الهيكلية في جسدها. فلهذا افتتن قوم شيث لأنهم في المناطق الجبلية ولا يمتازون بذاك الجمال بفتنة أو بجمال نساء قوم قابيل الذين كانوا يحيون في الساحل. أنا سأستطرد، أعدكم أنا أستطرد الأرض والإنسان، كيف أن الأرض تأثر على الطبيعة. يعني مثلا لو ذهبت لإفريقيا تجد الشعر ملفلف مثلا ومتكاثف والبشرة سوداء والأنف كبير. الطبيعة أثرت على هذه التشكيلة، يعني البيئة التي أوجدوا فيها أثرت. تجد الأنف كبير، الجو حار والشعر مكثف حتى أشعة الشمس ما تؤثر على عقله، والبشرة تجد البيئة أثرت. اذهب لأوروبا تجد الشعر خفيف، الأنف صغير، وبشرة بيضة لأن الجو عندهم بارد. تأتي مثلا، فكل بيئة أو طبيعة تؤثر على من يقطنها، تؤثر على إيه؟ من يقطنها. وكذلك بيئة الساحل تؤثر على المرأة، وبيئة الجبل تؤثر على المرأة. الآن نرجع لمضمون الكلام. ففي العراق تجدهم يوجد ملة أو دين الصابئون. هؤلاء تجدهم دائما يحلفون بالنبي شيث. طبعا هم يؤمنون فقط بعدة أنبياء فقط، يعني يؤمنون بمن الأنبياء الذين أنزلت عليهم الصحف: آدم، شيث، آنوش، إدريس، نوح، سام، إبراهيم، يحيى، بس هذا اللي نؤمن بهم. وطبعا هؤلاء الأنبياء جاءوا بالتوحيد، لكن هم قالوا أن الإنسان أصله من الرب والعياذ بالله. لهذا تجد الأفلام هذه، بعض الأفلام الحديثة تحاول أن ترسخ هذه الفكرة. يعني تجد والله هذا بشر في صفة إلهية،
كثير من الأفلام التي تصدر وعيالنا يشوفونها وأنت تضحك معهم للأسف. ترى ما يوجد فيلم إلا ووراه فكرة، ما يوجد فيلم إلا ووراه فكرة، ما يوجد إنتاج إعلامي إلا وراه أجندة أو شيء يريد أن يصل إليه. يعني أنا وش أستفيد لما أحضر فيلم مثلا أبناء الآلهة، أو والله هذا إله وهذا في قوة إله، أنا ماذا استفدت؟ هي فكرة ترسخ بك يوم يومين، الجيل هذا ما تقبلها، الجيل بعده بتقبلها حتى تصبح عقيدة، حتى تصبح عقيدة. هذا ما يسعون له. الشاهد من الأمر، فهم قالوا أن الإنسان أصله الإله، أصله الإله. دعك من هذا. شيث عليه السلام كان عنده ابن اسمه آنوش، رزقه الله بولد اسمه آنوش. ونحن قلنا أن شيث أول من حرم زواج الإخوة، يعني الأخت مع أخيها، فكان عنده اسمه آنوش. آنوش بقي مستقيما على وصية أبيه بعدما وصاه، أعطاه الله ولد اسمه قينان. اسمع، شيث مشى على وصية آدم، وصى ابنه آنوش، آنوش مشى على الوصية، آنوش هذا عنده ولد اسمه قينان. قينان رزق ولد اسمه مهلائيل، كجبرائيل، عوزن جبرائيل، مهلائيل، مهلائيل اسمه. هذا مهلائيل له قصة عجيبة. مهلائيل هذا له قصة. هذا زعم الفرس أن هذا ملك الأقاليم السبعة، وأول من قطع الأشجار، وأول من بنى المدائن والحصون، وأول من بنى مدينة بابل. أول من بنى مدينة بابل. وزعم المجوس أن هذا مهلائيل هو قهر الشيطان وجند الشيطان وشردهم في الأرض، وهو الذي حبس الشياطين في مدينة بابل، وهو الذي قتل مردة الجن. سأتناول حلقة عن مهلائيل وعلاقة مدينة بابل، ما أنزل على الملكين ببابل، هاروت وماروت. لماذا بابل؟ لماذا الله عز وجل شانه جعل تعليم السحر قدر؟ اسمع، لماذا مهلائيل هذا بنى مدينة بابل؟ زين، مهلائيل اللي هو مهلائيل ابن قينان ابن آنوش ابن شيث ابن آدم عليه السلام. يعني مهلائيل هذا الذي بنى مدينة بابل. لماذا؟ هل تجد تساءلت يوم زين بنى مدينة بابل وهذا من ذرية آدم، ما علاقة بهاروت وماروت؟ ولماذا الله عز وجل قدر أن يكون تعليم السحر ببابل؟ ما العلة؟ ولماذا هذا مهلائيل طرد الجن والشياطين؟ هذا كله سأتناوله بحلقة بإذن الله. أسأل الله لي ولكم التوفيق والسداد.